ذكرى. كارول سماحه. وكارول سماحه، كارول سماحة تحب اغانيها؟ نحب اغانيها bien sûr. كارول سماحة هما شكون الاثنين تخيل؟ عندهم صوت قوي بصح تقعد ذكرى. تقعد ذكرى، تقعد ذكرى. تحب بزاف ذكرى. ذكرى صوت. صح. يوم ليك ويوم عليك. صح، تاني تحسب لي شغل راحت يعني. راحت هكذا. في الوقت اللي كانت يعني وقت العطاء القوي. وقت تاعها العطاء راحت. القوي تاعها. صح. طيب بعد كارول سماحة شكون اللي نشوفوا؟ زينة. هنا شوف خمم مليح هكا دار، parce que علاش؟ مهنيا تقدر تقول لي ذكرى، بصح شخصيا راك تقدر تخلصها غالية تاني. صح، الداودية parce que نعرفها. صديقتك وعلاقة قوية، على بها خلينا لك في la finale. Oui ما تقعد الزينة. آه؟ الله يرحم ذكرى. الله يرحم ذكرى. قال ذكرى توفات ما تقدرش تزعف. بصح مازال وحده مع الداوديه. شكون؟ مازال وحده، مازال وحده، ونشوفوا اذا تقعد زينة ولا ما تقعدش. صعبت. صعيبة. تعقدت. فنانة، فنانة. فنانة كبيرة. فنانة كبيرة شيرين، بصح لا يدخل فيها الجانب العاطفي، تقعد زينة الداودية. تقعد زينة. حب كبير كادر.